ليليان. ايوه. اشتغلي يلا كويس شاطرة. لا بتروح هيك بس بدون sleeping. نروح نغير فهمي. بدون sleeping، انا بدي اياها بديش توعي الاولاد بأبطأ. I'm sorry. ليش تشتغل ليه؟ ليش انت واقفة محل واحد؟ لا لا بس. انت محمد روح سوي هناك. هي بحر. تعال صورني. ايوه هيك. بحر هين، بحر هي هيا هي. مطب بدي مي. مبلول مبلول هيا. بلا نتفة يلا. انا ببلش صار هيك وطلع كده صاير. تمام تمام. مريم بكفي. محمد هيا. هيك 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 ولا خربيش. لا هيك هيك. ولا خربيش. لا تعالي هيك بس عشان هيك فيش خرابيش. وعند البسكليت والبنسة في البسكليت هيا. هون البسكليت كبير. يا مريم شين فيش خربيشين. انا استنى شوي. بدي كالتون جاري بس يجي. Okay. بس Okay. فجريني. طيب. لا مريم يا بابا احنا مش نايمين بيافا. ولا يهمك رح ننام طبعا ننام بيافا. Okay او انا بضرب عليك. Okay روحي ولا يهمك. ايش بدك؟ تخليش مريم ايش؟ تخليش مريم تقرب على الطنجرة. لا لا ولا يهمك. طيب. حبك. انت بس بموت فيك. بشوف. لا روحي من هيك حطي. مريم تعال هيا في عندكم مي. هيك حمام خليها معي. محمد خليها تساعدك يابا، فيش فيها اشي. مريم بوطة. مريم لا لا لا. هلكي تعبي حالها مي بعرف. لا بطلع نظفتها. شو؟ سلم ايديك وعينيك فعلا نظيف. يا كيف انت شو بتسوي نانو؟ بس ايه نظف هيك. يابا ليش كترتي مي عبيت الدنيا مي؟ لا مليان. الواحد بيعصر الليفة بعصرها في شو اسمه يابا، في الصحن، مش بعصرها على الارض، صح ولا لا؟ صح. هنا؟ وين؟ يلا هاي خلصت هنا. أنا بدي أسوي يدي يابا. كذا بابا يابا. يابا. حبيبي. Okay يابا. مليان ليفات، مليان. هاتي بوسة. يبقى مش صح هذا، يبقى مش صح هذا بس شو اسمه يبقى مش صح هذا. عندي نهى هذيك المرة خلتنا نسوي زي هذا. بالله؟ ولا كنا. احنا طلعنا بعدين. يا مريم احكي شو بدك تحكي؟ احكي يا رومي.